تلك طياب في حمام، نلقوا في الارشيف برشا طياب في حمام، وخاصة مهنة قرباجي. علاش مهنة قرباجي؟ على خاطر مهنة قرباجي تتطلب جوست معرفة بالمدينة، تتطلب ان فور فيزيك متوفر فيهم، وخاصة تتطلب عامل الامن والثقة. الاسود اللي بكري كان يتبع الابيض معناها كانت عنده معناها كارت بلانش كما نقولوا باش يزوز الديار، يدخل عند سا جوستومون. هو وقتاش يزود الديار بالماء في النهار، وقت اللي الرجال وبيان في الحقل وبيان في السوق وبيان في كذا، فانسان معناها يعرفوه من قبل، فكان يزوز عليهم في اي وقت ويجيب لهم الماء. وشاهد كونفيرمي بار لي دوكيمون دارشيف. الاستاذ عبد الحميد درقش رجع الارشيف الضابطه العدليه، ولقينا اقل نسبه من نسب الجرائم المرتكبه كانت عند السود كانوا اقل نسبه معناها يرتكبوا في الجرائم، ونساء السود كانوا اقل نسبه من لي بروستيتيي الموجودين في لي ميزون كلوز. فالعامل هذا هو اللي يشجع التوانسه باش ياخذوا الماء من عند القرباجي الاسود اكثر من القرباجي الابيض. نفس الصوره معناها اون باستيل اون كولور. صوره اخرى في فونتين بيبليك تشوفوا ايضا زاده معناها القرباجي ديما اسود. سي با باغازار. اي هذه في مدخل المدينه نقولوا احنا توا الكتابه مازالت موجوده، ولكن الفونتين ما عادتش موجوده. على اليمين كي تواصل تمشي مع السور نتاع القصبه التركيه، وكي تكمل قدام تدخل نحو الباب الوحيد والرئيسي معناها نتاع القصبه التركيه. خصوصيه النقيشه هذه بان الكتابه غولياف دابيتود في النقائش معناها نلقوا الكتابه غائره، صحيح. بينما لهنا نشوفوا الكتابه غولياف خارجه. صحيح. لا احنا في النحاس. لا ان بوتيي سي ريبلي دان بوتيي. وي اي الشيء اللي شدني لهنا معناها مقهى قريب من فونتين بيبليك. لي فام معناها فوني نومبروز شيرشي دو لو معناها ما غير ما يتقلقوا من وجود قهوه. ها؟ صحيح. الصون دي فام اوروبيان اي سورتو بلا السبساري ما كانش الفوال وقتها، كان السبساري. سوق الفحم. إذا الحياة الاقتصادية مزدهرة، نشوفوا برشا اكتيفيتي qui a été suivi par les objectifs. شفت توا السبالة هذه البنزرتية يقولوا عين الجرينة، تصغير الجرانة. النقشة واللارك هذاك مازال موجود، والكتيبة اللي في الوسط في الكادر الوسطاني، ولكن ما عادش فما سبالة. والنهج اللي على يميننا هذاك سيدي قاقع، دونك الدخول الغادي يمشي الى المدينه العربي معناها بار اكسيلونس. اذا هذه منطقه التماس بين المدينه العربي والمدينه السوريه. على اليسار المدينه الفرنسيه، والسور هذايا اللي تشوف فيه الصغير هو اللي تقطعه باش تمشي للبياصه. البياصه هي على اليمين على اليسار مباشره في الشجر هذوك.
هذه الريزيدنس نتاع الكونترولور سيفيل. دونك هنا انت ماشي لا بيشري. كلمتينا على ترانسبوردور. وي. ترانسبوردور تم تشييده في بنزرت في 1897 وتم ازالته في 1907. خدم 10 سنين فقط. وهو l'unique transporteur bâti en dehors de l'Europe. مالك البروفي d'invention تاع الترانسبوردور هي سي لا فامي فيرديناند. معناها سجلوا براءة الاختراع هذه وهما كانوا يحتكروا في صناعة تشييد الترانسبوردور. علاش تم ازالته بعد 10 سنوات؟ خاطر الوقت هذاك معناها الضروره اصبحت ملحه لتوسيع القناه. معناها المعطيات الهندسيه ما تستجيبش للتوسيع، فاختير معناها تم الخيار انه معناها يفكك الترانسبوردر هذا، تفكك وتهز كما هو، عاود تركب في بريست. بالضبط. تركب في بريست وقعد فونكسيونيل في بريست الى ان تم تحطيمه في البومباردمون في الحرب العالميه الثانيه. كان الارتفاع نتاعو يصل الى 40 متر. باش تشوفوا الصور من مختلف الزوايا. سوفون اون مو دوموند معناها كيفاش معناها العباد يقصوا اسكو معناها وقعد كل واحد يعطي في موداليتي. واحد يقول زعما هذا يهبط كوليسون باش يخلي العباد يتعدوا، وحدين كانوا في ترى الحديث قالوا لي معناها بوتيتر كون نسكالادي صار معناها بور ترافيرسي. هو هذا كان الواقع. والترانسبور بين الضفتين كان يصير بالفلايك الصغيره. معناها فلايك كانوا الناس يخدموا الخدمه هذه وما انقطعت. كان في اواخر الستينات. هاو باش نلقاو عناصر الاجابات. دونك لا nous voyons le transporteur selon plusieurs angles de vue. Voilà. هاو لا ترافيرسي كيفاش كانت تصير. البطاح. وي. لا مش البطاح.